كيف تشهد أعضاء الإنسان عليه يوم القيامة؟ 5 شهود تشهد على الإنسان يوم القيامة، تظهر خفاياه وتعلن سيئاته وتفضحه على رؤوس الأشهاد. فهل من سبيل إلى التصالح مع هذه الشهود؟ هذا ما أتحدث معكم عنه. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاء مبارك وحديث شيق، لأنه يتناول موضوع يحتاج منا أن نصمت إليه وأن ننتبه إليه جيدا، وهو هل الإنسان يوم القيامة حسناته وسيئاته فقط تثبت بكتابة الملكين؟ لا، هناك شهود من الإنسان ذاته. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. هذه أعضاء 3 تمثل شهودا 3، فأين الشاهدان الآخران؟ اقرأ معي وكلنا يحفظ سورة ياسين. يقول الله تبارك وتعالى فيها: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. إنها محكمة فيها قاض يتحدث وفيها شهود 4، والقاضي الذي يقرأ عريضة الاتهام هو من الشهود كذلك، ولكن الله سبحانه وتعالى جعل الذي يتكلم اليدان يتكلمان فيشهدان على الإنسان ويقرآن المذكرة التفصيلية لسيئاته وحسناته، وكذلك السمع وكذلك البصر. والأعجب من كل هذا الجلد، أن الجلد هذا يشهد على الإنسان بحسناته وبسيئاته، فكل عرق عرقته في الحرام يشهد عليك يوم القيامة، وكل عرق عرقته في طاعة الله وفي بذل المجهود وفي اكتساب رزق أولادك فإنما هو يشهد عليك يوم القيامة. كيف نتعامل مع الشهود هذه التي ليس لها كوسة وليس لها واسطة إلا العمل الصالح؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الإنسان إذا توضأ خرجت الذنوب وتحاتت الذنوب ونزلت الذنوب من أظافره، وإذا غسل وجهه خرجت الذنوب مع الماء من وجهه، وإذا غسل الذراعين خرجت الذنوب مع الماء من الذراعين، وإذا غسل الرجلين خرجت الذنوب مع الماء من الرجلين. أيها المشاهد الكريم، إن في القرآن بشارات تقول لك: هيا بك ادخل رحاب المستغفرين لكي تشهد لك الأعضاء بدل أن تشهد عليك يوم القيامة. ولا تستعجب أبدا، فإن الأعضاء ستتكلم. يقول الله تعالى: وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون، وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم. وهذا من استهتار الإنسان وعدم إلمامه ومعرفته. نسأل الله الهدى والتوفيق، ونسأله أن يسخر جوارحنا وأعضاءنا فيما يرضيه وما يجعلها شاهدة لنا يوم القيامة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.